بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. ما شاء الله ما شاء الله. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. محمد عينا يشرب بها عباد الله. ما شاء الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. ما شاء الله يا شيخ. أحسن. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ما شاء الله. بارك الله فيك. أحسن. هكذا ما شاء الله. فنان فنان. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك يا شيخ محمد. ما شاء الله ما شاء الله. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. ما شاء الله يا مولانا. فنان فنان. لا يا مولانا. إنما نطعمكم لوجه الله. ما شاء الله. أحسن. شيخ محمد ما شاء الله. بارك الله في عمرك. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا
بارك الله في عمرك. جمال هذا جمال فنان فنان يا مولانا سبحان الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها بارك الله في عمرك وصحتك وصوتك. ما شاء الله. آمين عينا يشرب بها عباد الله. ما شاء الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. ما شاء الله. سبحان الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. أحسنت أحسنت يا شيخ. بارك الله في عمرك يا فنان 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 ما شاء الله ما شاء الله يوفون بالنذر يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. سن ما هذا الجمال ما هذا الجمال ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
إننا سمعنا إلى المحمود ما شاء الله الخشت. ما شاء الله. الله أكبر. حياك الله يا نغمات. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه هذا الأب فوق الوصف ما شاء الله. إنما نطعمكم لوجه الله ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. جميل جميل ما شاء الله. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ما شاء الله أحسنت الصوت. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا ويطعمون